شنو اشتريته؟ قبل شوي باقت منين ما ادري. روح روح روح. اروح اشرب مي، ميت من العطش. تك تك عايفه هنا، انا اروح ابوقها. والله غشيم ونوب عايف المفتاح، انا اروح ابوقها. فقار، شلونك؟ اهلا رضاوي. شلونك؟ حبيبي. زين. هلا بيك. فقار، عندي تك تك للبيع. هاي بيها اوراق لو كلك؟ خالو ما بيها اوراق، في ايديك لو لا؟ رضاوي حبيبي، من الاخير 2.5 مليون تبيع؟ يلا هاي يا حبيبي فقار. شلون فيني خيرها؟ يعطيك العافية فقار، تستاهل فقار. وصيت هاي والله. يلا التك تك مالتي وين راحت؟ لو ادري ما شارب مي والله. ابو الروض حبيبي. حبيبي. التك تك مالتي هنا، ما شفتها؟ لا اخذاها؟ لا والله حبيبي ما شفتها. يا اخوي انباقر التك تك ونجم بيتي، اخوي راح اروح ادور عليها، انا من رخصتك، يلا ما موفي الاقساط ودين عندي. هاي تك تك مو مالتي؟ يا ولد هاي تك تك مالتي، جابها يمك. شنو مالتك؟ هاي قبل شوي انا اشتريتها. شنو اشتريته؟ قبل شوي باقت منين ما ادري. روح روح روح.